أنا غادي ندير واحد المجموعة ديال الفرضيات في القراءة، لأنه أيضًا خرج هذاك الخبر اللي خرج في الصحافة الإسبانية ديال التفاصيل. أنا غنتكلم على التفاصيل اللي نشروها بالنسبة للإخوان اللي ما تبعوش أو ما كانش عندهم إمكانية أنهم يتبعوا هذا الموضوع. كاين يعني صفحات أخرى اللي هي قريبة المرتزقة ديال البوليزاريو بداو كينشروا بعض الأمور ديال علاش تكلموا، ها الأمور اللي طرحوها اشنو ناقشوا، شنو قالوا، شنو ما قالوش، واش هادشي صحيح ولا ماشي صحيح. أنا غناخد الأمور اللي هي ثابتة، واش كان اجتماع في مدريد ولا ما كانش، هذه واقعة ثابتة. واش الاجتماع شرف عليه مساعد بولس ولا ماشي مساعد بولس، هادشي قالته حتى الخارجية الأمريكية، ومعلومة هذه غير يعني ما بقى فيها ما يتخبى، معلومة واضحة. واش ميريكان جابت العسكر ديال المرادية من ودنيهم وهما كانوا رافضين يشوفوا في المغرب ولا يجلسوا معاهم، ولا جابهم جاو؟ واش جاو يهضروا على شي حاجة أخرى من غير الحكم الذاتي؟ جاو يهضروا على القرار، ياك جاو يهضروا على القرار، ما جاوش يهضروا على شي حاجة أخرى. القرار ديال مجلس الأمن علاش كيتكلم على الحكم الذاتي؟ واش المغرب كان علن راه كان يعني تكليف ديال ملكي ديال يعني المراجعه ديال المقترح ديال الحكم الذاتي، والاحزاب المغربيه ادلت بوجهه نظرها وبمقترحاتها. كاينه لجنه، وهذيك اللجنه دابا بحال جايين تيقولوا لنا ما عرفتش شنو اكتشفوا لنا الخطه ديال الطريقه باش تصوب البارود. تيقول لك راه المستشار الملكي فؤاد عين الهمه هذا الطيب الفاسي الفيري، راه اللجنه راه كانت تعيينات بحال زعما راه جابوا لنا شي معلومه جديده، راه تعيينات لجنه. وهاد الناس اللي يتكلموا عليهم السي فؤاد عين الهمه والسي الطيب الفاسي الفيري وعمر عزيمان، راه لجنه دارت وكان الفيديوهات باينين، والمستشار الملكي فؤاد عين الهمه جالس مع الامناء العامين ديال الاحزاب. راه ماشي هذه راه ماشي شي معلومه جابوا، راه تلصق، اي تلصق. ومعظم المعلومات اللي كاينه تما ماشي شي حاجه زعما فيها غير تلصق، راه كيلصقوا، ما فيهاش شي معلومه زعما اللي حصريه اللي كتبان لنا راه ما تدورش. ان البوليزاريو يهضروا على البوليزاريو فاش جاو يدويو، على العسكرة المراديه فاش جاو يدويو، اللجنه دارت على ايش اساسا، علاش دارت هذاك الاجتماع، علاش دار اصلا ديال مدريد؟ دار بناء على القرار ديال مجلس الامن، بناء على الخطه ديال ترامب اللي اعلنها ستيف ويتكوف واعلنها جاريد كوشنر، دار بناء على المهمه ديال ديميستورا، المهله الاولى ديال 6 شهور، انهم خلال 6 شهور خاصو يقدم ديميستورا تقرير. وها هو حنا ان غدا للناظر قريب، ديميستورا غيدير التقرير وغيقول لنا شو وقع، غيكتب فيه كل شيء، راه غيدير التقرير وغادي نقراوه وغنشوفوه وكلشي غينشر، الدنيا كلها غتشوف التقرير ديال ديميستورا، وغادي فوق كلشي اش وقع وهذا والاجتماع وديال مدريد واش تقال فيه واش ما تقالش فيه، غيقول كلشي، ما يخبي عليهم، كلشي غيتقال. اذا هما جاوا لمدريد صاغرين مهزومين منبطحين مجرورين من اذانهم كالاكباش، جاوا علاش جاوا يهضروا على الحكم الذاتي، جاوا يهضروا على القرار ديال مجلس الامن. المغرب يقدم مسوده ديالو، الهضره قالها ديميستورا من شهر 4 اللي داز ديال 2025، وكاينه في القرار ديال هذا في مجلس الامن، ولا من خرج القرار ديال مجلس الامن من وراه كان الخطاب الملكي اللي تكلم على انه المغرب غادي يحيي المسوده وغيفصلها. يعني ما حتى حاجه ما جديده في هادشي كله اللي كيتقال في ما يسمى التسريبات، راه ما في حتى حاجه جديده، علي ما متبعش يعني اللي هو بالنسبه ليه صدموه هذه المعلومات ولا بان ليه شي حاجه جديده، راه ما كانش متبع. اللي كان متبع راه ما غيلقى حتى حاجه جديده. توزيع الصلاحيات، تيقول لك اسيدي الصلاحيات الحصريه، الدفاع الوطني، السياسه الخارجيه، كاين هذا الشيء في المسوده ديال 2007 اصلا. صلاحيات الجهه قال لك اسيدي اللي غادي تكون ديال الجهه ديال الحكم الذاتي، ديال يعني الصلاحيات ديال الحكم الذاتي، تخطيط اعداد التراب الاقتصادي، هذا الشيء كاين في 2007. راه اللي ما قاريش الورقه ديال 2007 ما في راسوش، اللي يقرا الورقه جاي.
اي اختصاص لم يسند صراحه للجهه يبقى من نصيب الدوله. باين هذا الموضوع ديال التفريع كاين، وكاين في المقترح ديال 2007، وكاين ما شي حاجه جديده. ويعني بعدا في الندوات واللقاءات الجامعيه وهذا اللي ما كانش مواكب الموضوع ديال التفريع، وهذا الشيء فيه كل شيء تيتكلم عليه، ماشي شي حاجه جديده. النقاشات اللي هما اثيروا اللي هي نقاط ممكن نتكلموا فيها، ما سمي بتسريبات منسوبه للبوليزاريو. شنو فيهم؟ قال لك اسيدي انه البوليزاريو اقترحوا، قالوا راه غادي نديروا تنظيم او غنديروا حزب يجمع جميع الصحراويين اللي في البوليزاريو واللي كاينين لداخل واللي مع المغرب واللي ضده واللي مع، نجمعهم كاملين في تنظيم واحد. وكاتبين هذه الهضره في هذيك الصفحه ديال اللي كتنقل على البوليزاريو، قال لك انه هذا التنظيم غادي يديروه، وقال لك المغرب ما اعترضش، قال لهم ماشي مشكل. في حين انه بحال هذه الهضره هذه هادو هما الفخاخ ديال، لانه اصلا بحال هذه الهضره ملي كنسمعوها هي فين سمعنا هذه الهضره من قبل؟ واحد خيتي من الناس اللي كانوا تيهضروا بسميه البوليزاريو ديما متدافعين، كتقول كيدخلوا كاملين، جيبهم كاملين، قالت لك كلشي يجي بدون اعتراض حتى شي واحد، خاص كلشي يجي، كاع اللي في ندوف يجي، كاع البوليزاريو كامل خصو يدخل. واحد الوحده راه معروفه كتكلم دائما على هذا الشيء، معروفه، واحد السيده راه معروفه بهذه المواقف، قالت لك خاص كلشي يجي، لك هذه المصالحه والحكم الذاتي والحل وهذا يجيو كاملين. هذه الهضره هذه ما كتشبه لهذه، يعني ماشي جديده هذه الهضره هذه، ماشي جديده. ومساله انهم يديروا حزب ويكون حزب محلي او جهوي او هذا، كيقول لكم المغرب ما اعترضش، المغرب ما اعترضش، ولكن الموضوع هو موضوع في اطار ما يسمى بالقانون الدستوري الدولي، وانا سبق لي تكلمت على كريستيان بيل والمساهمه ديالها في هذا الموضوع. اتفاقات السلام ولا اتفاقات ديال حل النزاعات ملي كتبغي تنقلها من يعني في اطار دستوري وبغيتي دير وضع دستوري جديد، المفروض انك كتنطلق من المعايير الدستوريه القائمه، انت كتفاوض في اطار الدستور القائم وشروط الدستور القائم. هذه الاصل ديال هذه الاطروحه هي النظريه ديال القانون الطبيعي او اطروحات القانون الطبيعي، معروفه هذه المدرسه في القانون اللي مسوى فلسفه العقد الاجتماعي، وكنتفاوضوا في ظل شروط قائمه او وضع قائم. المغرب من 2006 ملي دار القانون ديال الاحزاب ديال 2006 وجا الدستور ديال 2011 وعاود داروا قانون تنظيمي قانون ديال الاحزاب، وفي الدستور عنده فصل خاص كيتكلم على المنع ديال التاسيس ديال الاحزاب على اساس جهوي او عرقي او لغوي او ما شابه. وسبق كانوا عندنا تجارب اللي كانوا غيكونوا هذا تحلوا احزاب بهاد كانت الماده 4 في القانون ديال 2006، من بعد غادي تكون كاينه حتى في القانون التنظيمي وكاينه في الدستور، يعني مدستره هذه الماده. كنتكلموا على هذا واحد المنطق، حيث انه غادي يكون تعديل دستوري من بعد الحكم الذاتي. الموضوع بالنسبه للمغرب هو لا يعني راه مليء بالخطوره، ماشي شي حاجه سهله، فيه مجموعه ديال التعقيدات. الخطر ديالو هو ما بعده، ماشي الخطر ديالو هو انه غير يدوز، حيت المغرب راه كيتفاوض باش يحل النزاع، ولكن راه ما كيتفاوضش بالطريقه ديال هذا الشيء العسكر ديال المراديه وبوليزاريو، هذا ربما كيقدر يسحب لهم المغرب، راه ممكن باغي غير يتفك، راه ما يمكنش يدير شي حاجه اللي يعاود يوقع فيها مشكل من بعد. المغرب ماشي باغي يتفك، المغرب كيغيز. الا شي حاجه غادي يقبلها وغتكون في هذا، لابد من التقييد، غتكون عليها واحد المجموعه ديال التقييدات، لانه ما يمكنش انت واحد الحاجه مثلا بغاتها البوليزاريو بغاوها الجزائر، المغرب ما غاديش اي حاجه قالوا يقول لهم لا، لانه كيتفاوض، هذا خاصو يدي ويجيب في الهضره، ولكن ماشي اي حاجه قالوها دوز كما بغاوها هما بالضبط، كيف ما حتى هما شحال من حاجه غادي يطرحها المغرب ويقول لك هما لا سيدي عندنا اضافه، غنزيدوا واحد الاضافه، وكاين الخطوط الحمراء. والمفاوضين اللي مثلا كيمثلهم في هذه الحاله، المفاوض ديال المغرب في هذا الموضوع هو وزير الخارجيه اللي يعني ناصر بوريطه اللي حضر الموضوع، عنده السقف يعني واخذه من جلاله الملك، وعنده خطوط حمراء، امور اللي غير قابله للتفاوض والنقاش، ولكن ما تبقى كيفاوض بالطريقه اللي تجيب مكاسب، لانه المفاوضين ملي كيتفاوضوا راه كيلتزموا، والمفاوض خصو يكون مفوض
عنده تفويض باش تاخذ منه التزامات، ماشي خاصو يعاود يمشي يرجع يتشاور. راه التفاوض راه ادوات وتقنيات فلذلك هما ملي كيلوحوا بحال هاد الاشارات كيقولوا الامنيات ديالهم او الرغبات ديالهم في الحقيقه، امنياتهم او رغباتهم. منها مثلا ان البوليزاريو يدخل كامل، منها انه مثلا الموضوع ديال رئيس الحكومه قال لك الرئيس ديال حكومه الجهه ديال الحكم الذاتي يعني يجيب اقتراع مباشر. المغرب تيطرح مساله ديال انه يكون تعيين ملكي الرئيس ديال الحكومه الحكم الذاتي. العوده ديال اللاجئين، يعني الناس اللي هما اولا دار واحد اللجنه لتنظيم العوده، وهذيك اللجنه لتنظيم العوده تنسق مع المفوضيه الساميه وشوف شكون لاجئ شكون اللي ما لاجئش، شكون اللي كاين كذا، مع اليات التحقق من الهويه، واش كينتمي ولا ما كينتميش، ماشي اي واحد غيجي. البرنامج ديال نزع السلاح وادماج المقاتلين ديال البوليزاريو وهذا والعفو الشامل وما الى ذلك. هذا الشيء راه كاين في المقترح ديال 2007. راه كاين اللي يلاه اكتشفوا كتبته ديك الجريده ما عرفتش سميتو داك الموقع الاسباني، كاين اللي اكتشف هادشي في الموقع الاسباني عاد اكتشفوا راه كاين في الاقتراح ديال المقترح ديال 2007 راه فيه هادشي، فيها التفاصيل كاين هادشي كاين. يعني هذا اللي شد داك الشيء دار الموقع شد المقترح ديال 2007 وبدا كيفصل منه وصوب منه خبر وزادوا شويه ديال اذا ما كانوش عندو رسائل او امور اللي جس النبض. حيت البوليزاريو دابا والعسكر ديال المراديه مشكلتهم شنو هي خاصهم يديروا داك بحال التسريبات مزيانه لهم، لانها كتلين لهم الراي العام اللي معبئين هما تعبئه عكسيه، هما تيقولوا لي تقرير المصير الاستفتاء الانفصال كذا هذا جمهوريه، هما معبئينهم واحد التعبئه في واحد الاتجاه، ودابا خاصهم يهرسوا شويه هذيك التعبئه باش يهرسوها بحال التسريبات مزيانين لهم كيسلكوهم. فلذلك المغرب الامور ديالو واضحه محطوطه وما غاديش يخرج على الخطوط العريضه اللي حطها في 2007. امور ديال السياده محسومه ما فيهاش النقاش، الدفاع والسياسه النقديه والنظام التنظيم القضائي والامور ديال الامن الاستراتيجي والامور ديال التمثيل الخارجي والسياسه الخارجيه ومجموعه ديال الامور. ولكن التفاصيل الاخرى المتعلقه بالاداره الذاتيه بالحكم الذاتي المتعلقه بالصلاحيه التنفيذيه وما الى ذلك، هي كاينه امور اللي كتعلق مثلا بالصلاحيات ديال الجهه ديال الحكم الذاتي مع الخارج، ممكن دير شراكات ديال هذا، ولكن دائما في الامور السياديه والامور المتعلقه بالسياسه الخارجيه المغربيه لابد ما تكون تحت صلاحيه يعني السياسه الخارجيه المغرب. الامور المتعلقه بالثروات المتعلقه بالعوائد ديال التنميه المتعلقه بالميزانيه المداخيل والمصاريف، يعني الموارد والمصاريف ديال الميزانيه او التكاليف او الاعباء. ما يمكنش تخلي حتى الجهه توحد وتلوح هكاك تخليها، لانه الجهه براسها ملي غادي تعكل ويكون عندها مشكل في الميزانيه وهذا غتحتاج للدوله، تحتاج الميزانيه العامه ديال الدوله، وبالتالي ما يمكنش حتى الموارد تخليهم الجهه كاملين سداح مداح هكاك. حنا دوله وحده ماشي اسسنا دوله جديده بغينا نديروا معاها اتفاق ديال التعاون. كاين اللي العسكرة المراديه البوليزاريو غيبغيو يجروا الامور في هذا الاتجاه، وهنا نعرفوا الحكم الذاتي شنو هو، واش صلاحيات غتعطى لواحد الجهه معينه في اطار السياده، ام انه انت بحال بغيت تاسسوا دوله جديده والرئيس ديالها يجي باقتراع مباشر وانتخاب مباشر والمغرب بحال يلاه غيدير مع اتفاق تعاون. يعني راه ماشي ما بغيتش نصاوبوا موناكو هذا حكم ذاتي، راه ماشي باغيين نصاوبوا كذا حكم ذاتي. وهذا الحكم الذاتي في اطار قانوني وصريح وواضح وشفاف ودائم، وفي اطار دستوري، لا في الاطار ديال التفاوض ولا حتى من بعد ما يكون تعديل دستوري. فاذا انا بالنسبه لي هاد التسريبات لا تقول شيئا، ما كاينش حاجه جديده. الامور اللي هي تفاصيل ممكن تكون فيها مشاكل اللي ما تطرحش، وانا غنحاول ندير شي شويه ديال الاستشراف. والاخوه اللي تيبقى يقول لي راه كتقول لهم ولا كتنبههم ولا كتوريهم اش يديروا، راه الا كانوا كيفكروا هما في شي كارثه، احسن حاجه هو نحاولوا نديشيفريوها بصوت مسموع على الاقل. انا تنقول هذا الكلام وتنقول الامور ديالي ونقول رايي، وهذا عندي هذه المنصه ولا عندي هذا الحضور هذا تنقولوا.
الناس اللي هما مع السي بوريطه واللي خدامين معاه ولا الناس اللي كيتصنتوا ولا هذا ولا سميتهم، راه بإمكانهم ياخذوا ما يبدو لهم صالحًا إلا كان أبالغ وغالي ولا خارج الخط ماشي مهم، في النهاية راه مواطن تتكلم ما عندي لا معلومات خاصة ولا معطيات ولا كان شي حاجة اللي ممكن تكون مفيدة أو تكون تنبه لواحد الخطر معين ما فيها باس الواحد يرد البال. إذا هاد الجانب الأول كله تتكلم عليه تتكلم على أمور اللي هي صلبة ودقيقة وواضحة ومعلومة، ما يمكنش راه غادي نتسنى تسريب ولا ما تسريب وهذا ولا يبقى يقول لي بحال الله. الأمور اللي ثابتة هادشي اللي كنقول الأمور اللي هي ثابتة في التاريخ ديال الملف وفي التاريخ على الأقل من 2007 الآن، أمور ثابتة. جانب آخر مهم، واش اللي باغي يتفاوض معاك دابا شوف العسكرة المرادية والبوليزاريو جاو للمفاوضات مشاو لمدريد تحت الضغط ديال الأمريكيين، باش نكونوا واضحين، الضغط ديال الأمريكيين ضغطوا عليهم الولايات المتحدة الأمريكية مشاو، ما عندهمش خيارات أخرى، شي بغا يتكلم عليه ميرالو أنا قلت لهم راه غتمشيو صاغرين وغادي تمشيو وغادي ديروا، أنا هادشي قلتو شحال من مرة كنقولو، إذا غتمشيو مشيتو للمفاوضات، ولكن شوف دابا واحد غادي للمفاوضات وقابل الحكم الذاتي وكيناقش فيه بزز منه على مضض، بزز منهم كيناقشوا فيه يعني فوق من خاطرهم بغا يطردهم ما عرفتش بغا يطرى لهم، بزز منهم كيناقشوا فيه، ولكن واش كاينه محاذير ولا ما كايناش محاذير؟ كاينه عشرات مئات الاف المحاذير. مثلا واحد غادي يناقش معاك شويه مؤسس اتحاد ديال كره القدم ديال البوليزاريو وباغي يلعب معاهم مباراه وديه، تخيل دابا هو غادي معاك في المسار وفيما تبقى من وقت من زمان داك الشويه اللي باقي ليهم داك الربع ساعه الاخر اللي بقى باش يتسالى هادشي كامل كيحاول يرتب فيه بعض المعطيات اللي لا تطمئن، وإلا مشينا حتى طمأنينا فقط للوضع نقولوا أن المغرب في وضع مريح جدا، ولكن راه من مأمنه يؤتى الحذر، راه السياسة هذه، راه الوقائع هذه، وراه كنتعاملوا مع واحد الطرف غبي وجاهل ومريض وهذا ولكن حقود ومعلم الله معهم كيتشاوروا ويقدر يشور عليهم شي واحد، وراه بعض المرات ما تعرف راه يقدروا يكونوا كلهم اغبياء وشي واحد في المحيط ديال تبون ولا في المحيط ديال شنقريعه يفتي شي فتوى ودوز، راه السياسه هكا دايره، واحداث كبيره غيرت مجرى التاريخ بعض المرات تقدر تكون بسبب فكره ديال شخص في الوقت بدل الضائع في الدقيقه 90 في شي حاجه هكا ووقعت شي حاجه وكتغير لك المعطيات كامله. فرد واحد شخص واحد يدير سلوك واحد يقدر يغير معطيات ما لا تخطر على بال، يعني كتكون كاينه تراكمات كثيره واسباب غير مباشره كثيره وكيجيك سبب مباشر واحد النقطه اللي توفيت الكاس، يعني ردوا البال مع هذه التفاصيل لانها احنا في الساعات في الثواني الاخيره ديال الموضوع يتسالى برمته، الاخرين ما هانينش وعلى الاقل غيبغيو يخليو بعض الالغام او بعض القنابل الموقوته يخليوها في الملف يتسالى كل شيء ولكن يخلوا لك بعض الامور اللي دير بعض العراقيل.